ومحمد باقر صدر لو باكر واليوم انا عندنا، انا لو عندي مسؤولية، عم المقتدى الصدر، مو ابوه، لا، ابوه عراقي شريف، بس عمه لو الكفه مرة ثانية يرجع لي اياه، ربك يرجعه من ال80، انا عدمه بيدي، واني خرطه وصلي صلي زين. حلو وفلوس ما عندي. ما تجيبوا المال، لا تجحفل، لا تجحفل. لان اذا ما نزلت فيديو احكي عن ابو جنة العلم. اجيب لي سيت كامل يعني فوق ال4 مليون. انا اشرب نص glass زيت و glass نسكافيه 3 الظهر. هدايا ابو جنة، مسكوف ابو جنة جماعة. ابو جنة هو ملوتي، شاف بابا يحكي عليه، هناك حلوه. هسه عوفني عوفني.